هل أنت مدخنة؟ وهل تخططين للحمل قريبا؟ وهل تعلمين أن الحمل السليم والتدخين لا يجتمعان؟ هذا ما سنتحدث عنه في هذا الفيديو بعد فاصل قصير. السلام عليكم ورحمة الله متابعي قناة توب تنات. أضرار التدخين على الحامل معروفة منذ زمن طويل لكافة الناس والعاملين في المجال الطبي، ومع ذلك لا تزال العديد من النساء يدخن خلال فترة الحمل ويعرضن الجنين والطفل للخطر. فأضرار التدخين على الحامل كثيرة جدا، لأن التبغ الذي تستنشقه الأم يحتوي على مواد سامة كثيرة، بما في ذلك النيكوتين وغيره من المواد المسببة لسرطان. عندما تستنشق المرأة الحامل دخان السجائر، فإن هذه المواد الكيميائية تنتقل إلى الجنين الذي يتطور، فالمرأة الحامل تعرض الجنين والطفل لمخاطر أكيدة وكثيرة إذا كانت تدخن سجائر. فمخاطر حدوث خلل لدى الطفل تزيد بنسبة 25% بين المدخنات العاديات، وتصل إلى 65% أو أكثر بين المدخنات المفرطات بالتدخين. بالإضافة إلى ذلك، فإن من أضرار التدخين على الحامل أنه يزيد من خطر حدوث الإجهاض، أي موت الجنين أو وفاة الطفل بعد ولادته فورا، وهذا الخطر له علاقة مباشرة بعدد السجائر التي تدخنها المرأة يوميا. هذه المخاطر قد ترتفع بنسبة 35% لدى النساء اللواتي يدخن أكثر من علبة سجائر واحدة في اليوم. كما أن تدخين السجائر هو السبب الأول الذي يؤثر سلبا على الأطفال، حيث يقول الأطباء: الأطفال يولدون قبل الأوان، الأطفال يولدون أصغر من المعتاد، الأطفال يموتون أثناء الولادة أو قبل الولادة، وغير ذلك. لكن الأطفال يكونون أكثر صحة إذا سيطرت المرأة أثناء الحمل على إدمانها على التدخين، وبذلك تمنع حدوث الأمراض الخطيرة مثل داء السكرية أو ارتفاع ضغط الدم لدى الطفل. يجب أن تعلمي أن دخان السجائر يحتوي على أكثر من 4000 مادة كيميائية، بما في ذلك مواد كيميائية خطيرة جدا مثل السيانيد، وعلى الأقل على 60 مركبا يؤدي مباشرة للسرطان. وعندما تدخنين أثناء الحمل، فإن سموم تدخل مجرى الدم لديك، بحيث أن الطفل يمتصها مع الأكسجين والغذاء الذي يستهلكه من جسمك. كما يؤثر النيكوتين أيضا على استهلاك الأكسجين لدى الجنين، حيث أن النيكوتين يضيق الأوعية الدموية في جسمك، بما في ذلك التي تصل إلى المشيمة. فكري أنك تجبرين طفلك على التنفس من خلال قشة ضيقة، ولا تسمح له بفسحة واسعة للتنفس. فمن أضرار التدخين على الحامل أنه يقلل من كمية الأكسجين في جسمك، وبذلك يمنع وصول الأكسجين الحيوي لصحة الجنين. إذا أعجبك الفيديو شاركه مع أصدقائك لتعم الفائدة على الجميع، وندعوكم للاطلاع على الفيديوهات الظاهرة أمامكم، ولا تنسوا الاشتراك بقناتنا وتفعيل جرس التنبيهات. في أمان الله.